لابتوب اسوس زينبوك 17 فولت اوليد، اول لابتوب قابل للطي في العالم، واللي بيجي باحدث معالج من انتل كور اي 7 من الجيل الثاني عشر، كارت الجرافيك من نوع انتل، شاشة بحجم 17.3 بوصة من نوع فولد قابلة للطي من المنتصف لتصبح كل شاشة بحجم 12.5 بوصة، كيبورد منفصل يمكن وضعها فوق الشاشة في الجزء المطوي او استخدامها بشكل منفصل على المكتب مع الابقاء على الشاشة مرئية بالكامل، رام 16 جيجا ثابتة وذلك لأنها مدمجة في اللوحة الأم، ذاكرة تخزين 1 تيرا بايت، وكاميرا بدقة 5 ميجا بكسل، وتعمل بالأشعة تحت الحمراء تسمح لك بتسجيل الدخول باستخدام مسح الوجه، بطارية بسعة 75 واط، وشاحن تايب سي بقدرة 65 واط، والجهاز سيكون متوفر في الأسواق في الربع الرابع من 2022. أما عن السعر فهو 3500 دولار، يعني حوالي 70 ألف جنيه مصري. قولوا لنا رأيكم في التعليقات.